ثلاث حاجات لازم تعرفها قبل ما تزور نيويورك سيتي. اول حاجه، وباش تتجنب تصرف برشا فلوس على les monuments، لازم تشري New York City Pass، تقريبا 140 دولار، يعطيك accès ل 5 monuments تختارهم انت، منهم Empire State Building، Top of the Rock، Liberty Island، Circle Line Cruise، وبرشا متاحف، National Museum of Natural History، والمتاحف نتاع الطائرات الحربية و 9/11. ثاني حاجة لازم تعرفها اللي العباد في نيويورك يعملوا برشا على ال cartes، البراوت بلغتنا نحن، كيما في الماكلة وال souvenirs. يعني في عوض ما تمشي restaurant تخلص 20 30 دولار، تنجم تشري منيو ب 10 دولارات من food cart، ولا 1 دولار pizza slice. كيف كيف souvenirs ب 1 ولا 2 دولارات خير من shop يبيعهم لك ب 5 دولارات. ثالث حاجة transport، l'abonnement نتاع المترو في نيويورك يكلف 34 دولار في الجمعه، ولا تخلص كل ticket 3 دولارات بال Apple Pay. وكان باش تكري في نيو جيرسي لازمك تاخذ train اسمه PATH، عنده abonnement ticket تاعو وحده. sinon تنجم تكري بسكليت ب 5 ولا 6 دولارات الساعة من GetYourGuide تحوس بها. اعمل like and save كان عجبك الفيديو، اعمل follow باش نسافروا العالم مع بعضنا.